زين، حمود، انت بهاي الازمة كلها انت هم فقدت نظرك، وانت يعني بعدك شوية بعمر اصغر، يعني اول ثاني ابتدائي، صح؟ نعم. هذا كان له تاثير عليك؟ يعني من مثل من شنو؟ يعني من راح نظرك اكيد انتقلت يعني من المدرسة الاعتيادية لمعهد النور. اي نعم. زين، شنو كان الفرق بين مدرسه المبصرين ومعهد النور؟ ما حسيت اكو فرق غير بس بالدراسة، هي اللي هي الكتابة والقراءة. يعني انه هاي برايل وهاي بالمبصرين. ها. ما حسيت فرق هواي. بس هذا الفرق. نعم. زين حمود، شلونها درجاتك؟ شلون مستواك الدراسي؟ زين الحمد لله. الحمد لله. زين حمودي، انت يعني اذا تطلع مهرجانات ويشوفوك مسؤولين كذا، شفت رعاية من الدولة، من مسؤول، احد ساعدك، احد دعمك؟ لا. ابد؟ لا، يعني حتى راتب رعاية ما عندي. ليش ما عندك راتب رعاية؟ يعني انه قدمنا اكثر، ابوي قدم اكثر من مرة واكثر من مكان وما صار الراتب. شنو العذر؟ شو يقولون؟ انت اكو غيرك من المكفوفين يستلمون يعني من ذوي الاعاقة؟ قلنا لهم انه اكو غيرنا مكفوفين، يقولوا ما لهم راتب. وهاي طبعا اكيد احنا انت تناشد المسؤولين، يعني شو تريد من عندهم؟ راتب. تريد حقك الطبيعي، صح؟ نعم. جميل. زين حمودي، يومك بالمعهد شلون؟